وداع الله يا توالى يا أركان البلد من قفل مهره لنا وصيات وادي زبي الرجال اللي بان الهوى والانسى عول حد واليمن في ظلهم كوان سموها السعيد انت من خليت للمواشخه قدر ومدد وانت ذي وظفتها حوايث ما الواجب يريد وانت ذي قضيت عمر واكل مصلحة البلد ما تأثر بالعلاقة وتودع من رغيت وانت ذي من يطمح النواه يقع شيخ لحد يكتبس من سيرتك ولا ما يلقيه جيت وانت لو نكتب من الأوام سوى الليل وغد ما قدرنا شرح ما ضريك يا الركن الفريد يا سلي للمجد موت وخسر أهل تعد والقبل والقبيلة محسوبك منها فقيت نسأل المولى بنه جواك إذا مر قد في عموم القبيلة يمتبع النهج